السلام عليكم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحه جيدة. البنات راني في محل اثاث بالحاميس اللي كنت دائما نجيب لكم جديد تاعو وعجبكم ما شاء الله بزاف اللي جاو شراو عليه. la vidéo تاع اليوم كيما راكم تشوفوا خصصناها لكم للجديد الطوابل، يعني الحاجة اللي تخص رمضان ان شاء الله، الطوابل و les éléments. كملوا معنا la vidéo للاخير باش تشوفوا جديد تاع هاد المحل. كيما راكم تشوفوا رانا في الحامس، كي تحطوا في l'arrêt تاع ال commissariat، الا كنتو جايين مرويبه وتحطوا في l'arrêt تاع ال commissariat ولوا شوية للوراء، الدخلة الاولى لا، الدخلة الثانية رانا مقابلين محل تاع الجملة تاع الالعاب. باش نبداو لهم les modèles. هذا كان هذيك تاع الكوزينة فيها les couleurs، فيها البيضة وال marron وال beige. وال beige ديت 350. هذا 350 السعر ما شاء الله. ايوا والله كاين هذو الطوابل تاع بلازما اللي شفتوهم خطره، هذو كنا صورناهم قبل. اليوم نحاولوا نجيبوا لهم غير جديد. الطابله ديالهم وزوج تاع les poufs داروا 1,700,000. 1,700,000 زوج كنابيات والطابله وزوج بوف. ايوا والله فيها des couleurs بزاف. كاين هادو كيما كانوا ثاني زوج كنابيات وطابله تاعهم وزوج تاع les poufs تاعهم داروا 2,200,000. 2,200,000. و coffret. هذا ال chariot دخل جديد. هذا ال chariot شحال؟ 1100. 1,200,000. 1,100,000. ما شاء الله. كاين هاد la coiffeuse جديدة ما شاء الله. 2,900,000. 2,900,000 هكذايا وحدها، المراية كبيرة بالكرسي تاعها ب les tiroirs كما راكم تشوفوا ما شاء الله. طوابل هادو شحال؟ هادو دارت 6,800,000. طابله بست كراسة. طابله بسته. كاين هادي ثاني كاين 6,800,000 كيف كيف. 6,800 ثاني ست كراسة. ست كراسة. كاين الطوابل تاع الكوزينة داروا 1,350,000 بربع كراسة. ربع كراسة 13. وستة تاعها؟ وستة تاعها دارت 18,50. 18,50. السومه تاع القناة هذه يعني ما نبيعوها اكثر بصح معليش. هذه السومه اللي يجوكم من القناة. كي تجوا لعندو قولوا له برك جينا من عند جوالات. تاعها هذه تشوف دايرة دير 6,800,000. 6,800. الطابله تاعها في الكحل، كاينه في ال marron، كاينه في الابيض، كاين فيها noir ال marron وال blanc. تاع 6 كراسة 6,800. 6,800. هاي فيها ال marron، هاي فيها ال marron. marron وال noir هاك. وال noir. وكاين ال blanc تاعها. اي والله البيضة ديالها. هذا دار 1150 فيه متر و50 وفيهم كاع les couleurs، فيه ال grenat ال marron الابيض. كيما حبوا هما يقدروا يكوموندو اللي حبوه. اللي حبوا يكوموندو كاين هذا. فيها متر و50 دارت 1250. متر و50 دارت 1150. 1150. ومتر و80 دارت ها هو الكبير تاعو هذا. متر و80 دار 1250. 1250. وكاين الكي اللي حبوا كاين هذا. كاين لي هذو تاع capitonné هذوك نوريهم لكم. المحل تاعنا هاو يقول لكم على السلعة، كاين عده منهم شوفوا الدرس. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. اخواني اخواتي نتمنى لكم الخير، ان شاء الله الانسان يجي مرحبا به. كما قال الانسان انا ديت حاجة ما شاء الله magnifique وعلى كل سومه. ديت انا هذه ديتها ب 11، تلقيت كما هذه دير 11 et demi، كما هذه دير 11 11 11 زعما ما شاء الله magnifique. انا je prends le soin تاع les كوشيتا ديت هذه تاع 11 وان شاء الله راني نقول بالك ان شاء الله غادي je prends table كيما هذه، une table plus une table de cuisine avec des chaises ان شاء الله. وغادي ان شاء الله الى ربي يسهل غادي ندي هادو les coffrets هادو غادي ندير الدار، غادي ندير مع ان شاء الله. ان شاء الله كاع كيما انا même خاصني بلازما في الدار باش نعمر داري، غادي ندير une table complète. كاين الطابله هذه تاع ربع كراسة تاع كوزينه دارت 1,350,000. 1,350,000 تاع ربعه. وتاع ستة تاعها دارت 1,850,000. 18,50 تاع ستة. تاع ستة. والموديل هذا؟ هذا كاين بربع كراسة دارت. 2,250,000، وكاينه بست كراسة دارت 29,50. 29,50، 29 ونص. وكاين les modèles. وهذه؟ هذه كان هذه بربع كراسات دارت 1,350,000، وبست كراسات دارت 1850. 18 و50. اي والله. وهذه الغوش تاع الترك، هذه المعروفة. فيها les couleurs بزاف. فيها ال marron، فيها ال vert، فيها. راهي دير 4,200,000 دوك. 4 و200، زادت. كاين table basse هذه ب les tiroirs، tiroir منا وباب منا، دارت 17. 17. كاين هذه الطابله بزوج طوابل معها بالات ثاني، دارت 19,50. 19 و50 ب les tables gigogne. كاين هذا الموديل ثاني تاع ال 3D، هذه هاي الكرسي تاعها كيفاش داير، دارت 1,350,000. 13 و50 هذه. آه. يعني من الضيق ما قدرناش نورو لكم الطوابل وحدهم، راح نخلي لكم الصور في اخر هاد la vidéo باش تشوفوا les modèles. كيما راكم تشوفوا، يعني المحل صغير، les modèles ما يبانوش مليح، راح نخلي لكم. كاين هذه la janterie تاع ال carrée هذه. هذه. اي والله، كاين trois façades هذه. شحال هذه؟ دارت 2,200,000. كاين الخزاين تاني تاع enfants. الدراري داروا مليون هادو. كاين مليون. فيها les couleurs بزاف. فيها les motifs. كاين هذا تاع الصباط، هذا دارت 1,700,000. porte-chaussures هذه 1,700,000. اي والله، كاين tables gigognes هادو. هادو les tables gigognes ثلاثة. شحال؟ دارت هذه تاع ماليزيا، هادو دار 1100، 1100. 1,100,000. دي طابلة تاع ربع كراسة. اه، بربع مدورة. كراسة. 2,900,000. اه، وكاينه هذه تاع 22,50 تاع ربع كراسة هنا مخدومه. كاينة أربعة، 2,250. هذه اللي شفناها تاع الترك، شفناها في الغوج. كاين les modèles بزاف، راح نخلي لكم les photos تاعهم. كاينه هذه دارت 4,800,000. 4,800 تاع ستة. تاع ستة. هذا les couleurs، ما فيها les couleurs، بعد نخلي لكم التصاور. ان شاء الله. زيد كاين هذا تاع الصباط، هذا كاع مليح. les porte-chaussures تاني كيما راكم تشوفوا. دارت 21,50. كاين les modèles. كاين 3 portes دارت 24. هادي تاع 3 portes 24. 24. كاين هاد البيفي. دارت 3,300,000. 3,300. فيه les couleurs بزاف. يقدروا يجيبوا لك la couleur تخدم لهم. لا لا، واش حبوا لك، كاينه فيه الباج، فيه ال marron. فيه كلش. كاع les couleurs واجدين. شحال فيه؟ 120. متر و20. وكاين deux portes تاعو يدير 2,700,000 فيها. 2,700 تاع deux portes. نخلو لكم الفوتو تاعو هكذا، ما راهوش يبان مليح، ما كاش كيفاش نصورو. كيما راكم تشوفوا، هاوليك. كاينه هذه شحال؟ هذه اللي تطبق منه ومن منه دارت 1,500,000، ربع كراسي. 1,5 مليون، ربع كراسة. كاين تاع ستة تاعها ولا ما كاش؟ ما كاش، ربعة برك. 65 دارت 550. وال70 دارت 600، وال90 دارت 850، وكاين المتر و60 دارت نحسبوها 1,5 مليون، ومتر و40 1,400,000. ما شاء الله. كاين السوم ال coffret 1,700,000. 1,700,000. متر و60. وكاينه 90 normal دارت 350، وكاينه 90 دار 1,050,000. 90 coffret. هكذا. كيما راكم تشوفوا البنات، هذه هي الجولة مع بعض الصور اللي راح نخليهم لكم باش يبانوا مليح. المحل هذا البنات يعني معروف بالاسعار تاعو، اسعار ما شاء الله، يبيع كلش. راح تلقاو عنده الخزاين تاع deux portes، 3 portes، 4 portes، تلقاو عنده كلش. كانت هذه هي الجولة، ان شاء الله تكون عجبتكم. ما تنساوش البنات ديروا les j'aime للقناة، كاين بزاف اللي جاو شراو عليه، ان شاء الله يكونوا مشتركين في القناة، يكونوا استفادوا من la vidéo واشتركوا في القناة. كاين اللي جاو من ولايات واحد اخرين وجاو شراو عليه. نتلاقاو البنات في جولة اخرى ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صلى عليك الله يا خير. حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما فوق السهول وبالجبال وبالقرى. يا خير مبعوث بخير رسالة للناس يا خير الأنام وأطهرا. نفدك بالأرواح وهي رخيصة ونحارب الغرب الدنيء الأغبرا. صلى عليك الله في عليائه ما صح.